موتنا آمين. اللهم اشف مرضنا وارحم موتنا آمين. اللهم اغفر لكل جميع موتى المسلمين الذين شهدونك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. رب اغفرهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد آمين. ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم آمين. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو خطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر المستضعفين في كل مكان وانصر المستضعفين في كل مكان. اللهم دمر أعداء الدين في كل مكان. اللهم دمرهم تدميرا مزقهم تمزيقا دمدمهم دمداما شديدا دمدمهم دمداما شديدا. زلزل الأرض تحت أقدامهم زلزل الأرض تحت أقدامهم. اللهم ربنا حفظنا من حمزات الشياطين. اللهم حفظنا من قيد الماكرين. اللهم حفظنا من شر المنافقين. اللهم حفظنا من شر المنافقين. اللهم من كادنا فكده اللهم من كادنا فكده. اللهم من أرادنا بسوء فرد كيده في نحوره فرد كيده في نحوره. اللهم من أرادنا بسوء فرد كيده في نحوره. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وعدتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة. إنك لا تخلف الميعاد إنك لا تخلف الميعاد. أنت أمرت
وعدتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة، قد دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا مجيب السائلين. يا رحمن جل جلاله، يا رحيم جل جلاله، يا ملك جل جلاله، يا قدوس جل جلاله، يا سلام جل جلاله، يا مؤمن جل جلاله، يا محيمن جل جلاله، يا محيمن جل جلاله، يا عزيز جل جلاله، يا غفار جل جلاله، استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان، أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع. اللهم اغفر لعبدك شق توفيق، اللهم اغفر لعبدك شق توفيق، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه. اللهم إن كان شق توفيق محسنا فزده في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته، وأدخله فسيح جنتك، وأدخله فسيح جنتك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.